سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. صحة رمضانكم، ينعاد عليكم ان شاء الله بالصحة والهنا، العقوبة ان شاء الله العام الجاي البنات. جيت ن partager معاكم، شريت عفايس هكذا، جيت ن partager هم معاكم، كيما des maquillages، كيما des produits هكذا. قلت واش نشري ن partager معاكم ونعطيكم رايي فيه. voilà البنات، نبداو بسم الله. شريت هاد ال portefeuille. قولوا لي رايكم البنات في les commentaires، حاجة اللي سيتوها انا بالك مازال ما سيتهاش قولوا لي عليها، ولا حاجة عجبتكم نتوما ما سيتوهاش وانا سيتها سقسيوني عليها، نرجع لكم la réponse عليها، نعطيكم رايي يعني فيها. شريت هاد ال portefeuille البنات، هاوليك، عجبني بزاف. عندي déjà، عندي mais خصني في noir، كان عندي noir كبير عليه شوية تقطع لي، قلت نشري واحد اللي يدخل في ال sac. voilà هاوليك، بزاف هايل، حاجة في ال simple. هاوليك، هذا خلصتو يا البنات مية و استغفر الله يا ربي، هذا خلصتو 90,000، هذا 90,000. شريت هاد les deux pochettes البنات، هادوما هادي كيما نقولوا متعددة الاستعمالات، كاين يديروا فيها les lunettes تاعهم، كاين يديروا في كل واحد واش يحب يدير فيها. انا قلت لكم متعددة الاستعمالات. انا شريت déjà وحده استعملتها puisque كنت نرفد pochette كبيرة في ال sac فيها بزاف ال maquillage، alors ديت وحده هكذا في ال noir ودرت فيها غير العفايس اللي نسحقهم يعني برا، ما حبيتش نتقل ال sac عليا، كيما نقولوا crayon noir، rouge à lèvres، حاجة خفيفة فهمتوني، بارفان صغيرة. voilà شريت ثلاثه، شريت في ال noir، شريت هاد la couleur شغل رايحة rose mauve، rose mauve، شغل bois de rose، ما على باليش la couleur هذيك فاش جاية. عامليك شريت ثلاثة قلت لكم في ال noir هادي وهادية في Louis Vuitton. هاي لك البنات، والله غير هايلين البنات، و 20 mille الوحدة هاي يعني، ويرفدوا bien داخل، لا يرفدوا bien، عاملك يرفدوا ويدخلوا لك في ال sac facilement، يعني ماشي حاجة اللي تشد لك بلاصة كاع كبيرة في ال sac. هادو واش تاني البنات؟ شريت هاد المشطه البنات، هذيك شريت هادي باش ما نبانش، هادي شريتها باش ما نبانش البنات، هادي شريتها يا ربي 80,000، 80 ولا 85,000. voilà البنات، هاي لك كيما راكم تشوفوا. شريت هادو هما البنات، هادو les éponges، لقيتهم bon prix في la Pêcherie، شريتهم زويجه ب 15 mille وهايلين. هامليك هامليك البنات، هادو. وشريت تانيك هادي beauty blender تاعي، كانت عندي mais تنتقبت شوية، alors شريت واحدة اخرى. قلت لكم الاخرين شريتهم 15 mille، زويجه 15 mille. هادية والله ما شفيت ال prix تاعها، ما نقول لكم 30 mille، ما نقول لكم 25 mille، والله ما شفيت. هاي لك كيفاش جاية، هاي لك ruby rose، في ruby rose. كاين d'autres marques، كاين d'autres marques، mais انا اللي نحب نخدم بها هذه هي ruby rose. كاين بزاف les marques، mais هذه اللي ساعدتني انا، parce que كنت مجربتها، اللي تقطعت لي كيما هذه مجربتها. voilà هاي لك. شريت هاد les deux pinceaux هادو كيما راكم تشوفوا la forme تاعهم معروفين، ما كاينش ما يعرفش les pinceaux هادو، ما كاين كاع les modèles، كل واحد والخدمة ديالو. نفتح لكم هذا، صبروا البنات. ها ها نشوفوا فيه بزاف هايل. هذا خلصتو يا ربي، ال prix تاعو ماهوش ما فيشي، هذا ما خفتش نغلط، هذا خلصتو 45، 45، 45، 45 mille. هذا هادي la marque هايديك ناتاشا، لا لا، ماشي ناتاشا، ناتاشا اللي شريتو الاول، هذا اناستازيا، la marque اناستازيا. هذا 45,000، وهذا وقيله 35 mille ولا 30 mille. هاوليك هذا تانيك بزاف هايل. يوم magique هذا professionnel. هاوليك مكتوب، حاجة شابه البنات، حاجة شابه. هاوليك شوفوا، حاجة بزاف شابه. واش تاني يا البنات؟ شريت هادي تاع les capsules تشبحي بيها les، ماشي les strass، les يا ربي les paillettes. voilà، هاملك شوفوا شحال شابين. كاين في l'argent، كاين في ال doré، كاين في مخلطين les couleurs، في ال rose، في الموف، في الغوج، في ال noir، اللي تحبوها. ملك هذا خلصتو البنات 50,000، هذه 50,000. شريت هذا البنات، صبرونا لا نسبقو في هادوما، نسبقو في هادو. شريت هاد la boîte، هاد القرعة plutôt، قرعه، هاد la bouteille هادي شريتها 15 mille ولا 20 mille؟ لا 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 البنات، ما بين 25 و 30، 30 mille، 30 mille ولا 25 mille، ماشي 15 mille، لا غلط. هادي كاين في les couleurs، كاين في ال rose، كاين في ال blanc، كاع les couleurs. هادي لواش البنات؟ هادي كاين يحب ال coloration، كي تحبي تصبغي شعرك ديري لداخل، تخلطي bien وتابليكي. ولا انا ما شريتهاش، انا المرة قالت شريتها la couleur، انا ما شريتهاش la couleur، ما نكذبش عليكم، انا شريتها للزيوت. كي نحب ندير الزيت لشعري ولا لبنتي ولا نعمر هنا الزيوت تاع الشعر واش لازم وتابليكي. voilà، هاي لك هاي لك، وفيها العبار تاعها. هاوليك هاي لك، راكم تسمعوا فيها منا اللي تخرج لك الزيت. هاوليك شغل تمشط لك شعرك en même temps راهي تطلق لك في الزيت. شوفوا البنات، هايلة هذه بزاف هايلة. شوفوا voilà. شريت هاد المراية البنات، ما نحبش باش ما نبانش. هاي ليك البنات مراية، هاي ليك هاي ليك البنات، شريتها كنت تشوفوا فيها j'espère. هاي ليك هادي شريتها 20 mille البنات، هادي شريتها 20 mille. واش تانيك؟ شريت هاد ال gel douche، ريحتو تهبل، ريحتو روعه، غراتيوس. هاي ليك élégance بزاف شباب. وهادي شوفوا الداخل مخدوم ب les fleurs، وهادو هما les fleurs ماشي بلاستيك ولا هادو les fleurs تاع الصح. هاهم ليك عامل داخل، ريحتو vraiment روعه. هذا خلصتو 38 mille ولا 35 mille. هذا تاني شريتو في la pêcherie، بزاف ريحتو تهبل يا البنات، ريحتو روعه، ريحتو ما شاء الله. هايليك هاوليك البنات، شوفوا les fleurs اللي مخدوم لداخل، هاوليك les fleurs. voilà. هذا البنات تانيك شريت شامبوان دوف اللي ما نستغناش عليه، بزاف روعه. 50,000 القرعة الكبيرة، والصغيرة وقيله دير 39 mille ولا 36 mille، عفسه هكذا، صغيرة صغيرة عليها بزاف يعني، صغيرة جاية صغيرة وضيقه، الصغيرة دير 30 ما بين 36 و 39، والكبيرة 49 50. هاي لك بزاف روعه، ريحتها تهبل وترطب الشعر بزاف روعه. هذا البنات فينوس نموت عليه ريحته، كاين هذا تاع vanille وكاين ال rose تاع الورد، بزاف نحبها ريحته. هاوليك. واش تاني البنات؟ شريت هادوما les cotons disques، شريت paquet هذا. شريت هادي كارينا، هادي مليحة ترطب الشعر، mais ماشي ليا، شريتها لوليدي، وليدي الصغير، ماشي صغير، 10 سنين الله يبارك في عمره. ترطب الشعرة، قال لي على الحفاف، قال لراجلي عليه، قالو كارينا بزاف ناجح، قالو بزاف هايل، وريحته تاني تهبل. عين huile de coco، l'huile de coco بزاف هايل البنات. voilà هادي la crème dépilatoire، هاي لك، هادي نستعملها بزاف. كاين la bleue، كاين ال jaune، وكاين ال rose، كل وحده باش مخدومة. ال jaune ب citron، ال rose ولا غير نسيت، ال bleu تاني نستعملهم toute façon في ثلاثة، استعملت déjà منهم. هادي هايلة البنات، هايلة. كنت ندير Veet هاديك mais حبستها وليت ندير هادي. هاي البنات، ويعني tube لاباس عليها، tube لاباس به. هاوليك هذه اللي تجبدي بها. هاوليك tube البنات، شوفوا شوفوا قد منه، يعني ماشي صغير. هاوليك معمر، يعني يخدم لك bien، يخدم لك، نقول لك كلش. هذا استعمليه لكلش، فهمتيني؟ شغل ماشي في حاشك في رجليك برك يروح لك ولا غير في يديك. هذا تستعمليه complet، هذا تستعمليه كي تستعملي يديك، رجليك، حاشك، كلش كلش. voilà، هاوليك هذا والله غير نسيت ال prix تاعو، وقيلا 12,000 ولا عفسه هكذا. وهايل هايل البنات، والله غير عن تجربه بزاف هايل، ما يحرقش، روعه. شريت هذا، واش نقول لكم يا البنات، اشروه وما تندموش. هذا la mousse، هاد la mousse هادية يا البنات روعه. كاين هادي تاع هادي les peaux grasses، هادي تاع les peaux grasses مخدومة بالقارص. هادي ريحتها كاع citron، كي تشمي ريحه القارص. هادي citron spécial peau grasse. كاين ال rose وقيله ولا الغوج، وكاين الاخرى، كاين trois motifs، فهمتوني؟ كاين la peau grasse، كاين mixte، وكاين لا لا، كاين la peau اللي فيها يعني الحب، وكاين la peau المزيته، وكاين la peau الناشفه. voilà، بزاف روعه. هاي لك خدمتها كيفاش ديروها البنات. هاي لك تجي هي هكذا، تنحي منها شغل من ال sac. هاي لك تكون هي هكذا، تجبديها، هذه ال couvert تاعها، هذا ال couvert تاعها. وهذه بالسيليكون مخدومه، شغل كي تحبي تغسلي وجهك ماشي حتى تشفشفي في يدك ولا. هاي لك ديري تعبزي تعبزي منها تعبزي. شوفوا، صبروا نشوف اذا نقدر ندير لكم. شوفوا كيفاش البنات، شوفوا، راكم تشوفوا فيها البنات. شوفوا هذه روعه البنات، روعه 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 روعه، تغسل vraiment حاله. شوفوا، يعني شغل تفتيفه وحده تغسل لك كاع وجهك. شوفي شوفي شحال تمشي، شوفوا، راكم تشوفوا، تغسل vraiment، ترطب، تمد واحد كيفاش تولي تحسي وجهك حاجة واحدة اخرى. هذه ماشي خسارة درهمها البنات. هذه شريتها 50,000. هاي لك هاي لك اللي حب دير capture. روعه يا البنات، روعه، surtout وكي تكوني تغسلي مش ما تفتحيش بهادي، تطلقي كيما وريت لكم، تطلقي منها وتبداي تغسلي وجهك بهادي تاع السيليكون، تحكي وجهك، ديري له كاع ماساج بهادي، فهمتوني؟ voilà، هادي 50,000 قلت لكم البنات، روعه بزاف، علامة هادي البنات، روعه روعه روعه. هادي البنات، قولوا لي lait pour le corps، هادي فينوس دخلت جديدة هادي البنات، وفيها بزاف les motifs، les arômes كيما نقولوا، فهمتوني؟ هادي تاع الورد، هاي باينة بلي ورد. بزاف بزاف هايلة يا البنات. كاين الغوج، كاين ال jaune، كاين ال rose، كاين الموف، كاين ال bleu. اللي شفتهم انا هادو هما اللي شفتهم. دخلت جديدة البنات، بزاف روعه، بزاف هايلة، تريح ريحتها تهبل. شريتها عجبتها بنتي، قلت لها ديها ماشي خسارة. هادي وقيله 35,000 البنات. وشوفوا شحال تمشي البنات، شوفوا قطرة وحده تمشي لك علامة، ريحتها تهبل البنات، ريحتها هايلة. هادي قلت لكم، والله غير نسيت، ما خفتش نكذب، 25 ولا 35، المهم ماشي غالية، ماشي حاجة كبيرة. شريت هذا البنات مسك طهارة اللي نستعملو بزاف، les zones intimes. علاه ما يحرقش البنات، ما فيهش l'alcool، هذا ما فيه zéro alcool، ما فيه والو l'alcool، فيه برك الريحة تاع مسك طهارة. هاي ليك، مطهر ومعطر للجسم، يعمل على تبييض المناطق الحساسة، مضاد للبكتيريا والجراثيم. بزاف روعه يا بنات، وريحته صدقوني تغسليه وديريه قسما بالله غير يقعد لك ريحته تشد لك vraiment روعه، تشد لك، نقدر نقول لك من الليل حتى للصباح، روعه. هذا شريته 50,000 البنات. كاين مسك طهارة، مسك طهارة نقدر نقول لك جربت كاع انواع تاع مسك طهارة، جربت حتى تاع الكويت الغالي فيهم جربته، mais هذا vraiment شوفي هذا ما يحرق، ما يواسي لك la peau والو والو والو، هذا روعه. علاه؟ ما فيه والو l'alcool، فيه الريحة شغل كي ديريه في الماء. يريح بريحه المسك تاع الطهاره هذا، ويشد البنات عن تجربه. 50,000 شريته. هايلك كاين الازرق تانيكا، الازرق هذاك القرعة وفيها شغل الشهده تاع النحل، فهمتوني؟ شغل الشهده، خلايا النحل مرسومه، شغل خلايا النحل كاع جاية زرقاء هكذايا. هذيك تاني كيما هذه البنات، هذه كيما هذه، كيف كيف، خدمة وحده برك، l'emballage بدلوه، فهمتوني؟ هذيك الزرقاء كنت شاريه هذيك الزرقاء، كي خلصت لي حوست عليها ما لقيتهاش، لقيت هذه، لقيتها بلي كيف كيف كيما هي برك، l'emballage تبدل، لي مرسومه شغل شهده، شهده زرقاء. هذه هي 50,000. البنات هادوما راح ننصحكم بهم عن تجربه، بزاف روعه، Kaliderm ناجحة بالبزاف. يا ربي في زوج طاحولي وقيله 45,000 الوحده، في زوج 90,000، فهمتوني؟ 45 في زوج 90,000. Kaliderm soin visage، كاين تاع الليل وكاين تاع النهار. voilà هاي لك de nuit، هادي de jour. هاي لك البنات، قلت لكم في زوج 90,000، 45,000، وكاين يبيعها 40,000. هادي بزاف واحد تمد واحد الترطيب يا البنات، وريحتهم تهبل عن تجربه. انا قلت لكم انا ن partager معكم الحاجة اللي مجربتها ولقيتها تصلح. voilà هاملك شريت هاد les deux sticks، هذا شريت منه ثلاثة البنات، خلصتو 35 mille. نتوما كي تشوفوا 35 mille تقولوا راني موالفه انا بحاجة غاليه، ماشي زعما نزوخ ولا نكذب عليكم ولا. هاي ça se voit، هاو Dove، هاوليك ça se voit، و les déodorants ندير تاع Dove تانيك، mais ما نكذبش عليكم وليت ندير les sticks. انا لقيت روحي نشري déodorant Dove ب100,000، ما تمتم تخلص لي، ما تشد لي والو، alors stick يشد لك، malgré que تخلصيه غالي mais يشد لك. هاكي شريتي stick ب100,000 يشد لك plus على ال déodorant تشريها ب100,000 تخلص لك في بالك في سمانه ولا، فهمتوني؟ انا ال déodorant تمتم تخلص لي، mais stick par contre تشريه غالي mais ما تغيدش كي تشريه، puisque حطوا لي به، حطوا لي الاستعمال تاعو. هاولك Dove تاني، هذا ريحته روعه البنات. هذا ما ندير déodorant تاعو اللي مكتوبة 100، déodorant تاعو وليت نشري في بلاصة déodorant، وليت نشري ال stick تاعو، ريحه وحده. voilà، و stick يشد كتر من déodorant. وشريت هذا ال AMK، هذا baby powder، لو داير حاله publicité. البنات صدقوني بزاف روعه، ريحته روعه روعه روعه. 35,000 شريت زوج لي، ثلاثة ليا وشريت وحده لبنتي. هامليك بزاف روعه، ريحته تهبل. la poudre ريحته بودره. هاي ليك شوفوا، هاي ليك الداخل. بزاف روعه البنات، بزاف هايل، ريحته تهبل، و 35 mille يعني ما دات ما جابت. هاي ليك اللي راهي publicité في la télé برك، ما داروش هذا puisque هذا ما كاش، ناقص. هاد ال stick هذا ما تلقاوهش بزاف في cosmétique. voilà هذا شريتو من Bellecour cosmétique، في Bellecour. هذا قلت لكم 35، هذا والله ما شفيت يا البنات، 75 ولا. المهم واش تاني يا البنات؟ شريت dentifrice هادي système blancheur Signal، نسيت شحال شريتها البنات. لا لا، شريتها 39 mille، 39 mille، oui 39 mille. هادي بزاف هايله. وشريت للدراري هادو ما يحبوه المسواك، يحبوه هذا، ما على باليش، نسيت ال prix، وقيله 20 mille ولا الله ما على بالي، نسيت. دوكا نولو لهادو البنات. شريت هذا ال primer ال MAC، هذا شريتو 50,000، 50,000. اصبروا البنات اصبروا. لا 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 البنات، هذا اللي شريتو، هذا ال fixateur اللي شريتو 50,000، دوك نوريه لكم. الحمد لله. هذا والله ما على بالي شحال شريتو، صبروا البنات. المهم ما يديباسيش هذا، ما يديباسيش 100,000. شوفوا البنات، هذا قلت لكم مكتوبة grip plus prime، فهمتوني؟ ما باليش شنو. المهم primer، انا شريت كي قريتو primer. هاوليك قلت لكم ما يديباسيش le prix تاعو 100,000، ما يلحقش 100,000، ماشي ما يديباسيش، ما يلحقش. هاوليك انت شريت هذا يا هذا fixateur Revolution، هذا شريتو 50,000 البنات. هاوليك. يجي liquide. هاوليك mat fixe fixateur révolution، قلت لكم 50,000. اللي عندها اي اسئلة تحب تفهم منين ما على باليش تخلي في les commentaires. هذا البنات هذا دخل جديد في cosmétique، كاين بزاف اللي ما يعرفولوش. Bébé MC هدايا maquillage bébé. قراو البنات، هاوليك بالك الكتيبة يتخرج لكم بالمقلوب ما على باليش. Dermacol مكبر ومنفخ للوجه، فهمتوني؟ مكبر ومنفخ للوجه و vraiment هايل البنات، هايل. هذا خلصتو 120,000 عن تجربة، ويجي يجي جاري، ما يجيش شغل حاكم روحو، يجي شغل. هاوليك البنات، هاوليك ويمد يبيض تانيك، ماشي يبيض لك زعما ينحي لك يرجعك بيضة، non، هذيك دقيقة برك زعما. هاوليك ما نقدرش نشفشف البنات خاطش على بالي بلي نخسر الحالة، mais معليش ماشي خسارة. شوفوا البنات، شوفوا الداخل، هاولي كيفاش يجي، هاولي كيفاش يجي، كم تشوفوا. هاولي بزاف هاي البنات. صبروا ندير لكم شي هنا، صبروا. هاوليك تمشيه. شوفوا البنات، شوفوا راكم تشوفوا فيه، شوفوا la différence هنا وشوفوا هنا، راكم تشوفوا البنات، شوفوا شحال هايل. surtout كي ديريه في وجهك يبان علامة وينشف، كي ينشف قد ما ينشف قد ما يزيد يطلق. شوفوا البنات، شوفوا انا رايحة شوية brune mate ماشي brune، mais شوفوا راكم تشوفوا. شوفوا هذا روعه، هذا خلصتو قلت لكم 120,000 البنات، وراه في cosmétique ماهوش معروف بزاف. شريت هذه هي ال palette هذه تاع، شريت في الخفيفة، ما حبيتش نشري الكبيرة هذيك بس انا ما نستعملش بزاف بزاف fard à paupières، ما نكذبش عليكم. عجبوني les couleurs تاعها شريتها. صبروا نفتحها لكم. هام les couleurs، انا نعشق هاد les couleurs، ما نحبش هذوك les couleurs ال rouge وال vert وال bleu وال rose bonbon وال jaune، هذوك انا contre، نحب هاد les couleurs. شوفوا كيما هاد la couleur نموت عليها، هاد la couleur تاني تهبل. شوفوا هاد la couleur، نحب هاد les couleurs البنات ما نكذبش عليكم. وكل وحده يعني ماشي كي قلت لكم انا ما نحبش هاد les couleurs حاب يقول ماشي شابين، non، انا ما نحبش هادوك les couleurs، كل وحده و le goût ديالها. voilà شوفوا هاد la couleur تاني، شوفوا هادي، كاع les couleurs شابين، كاع يهبلوا. شوفوا البنات هادي خلصتها 130,000 البنات، 130,000. شريت هادي glycérine éclaircissante علامة البنات. هادي كاين حوانت هم يبيعوا فيها تلحق حتى 60,000، انا خلصتها 40,000. علامة يا البنات قسما بالله روعة. هادي صح éclaircissante، صح هادي انا مجربتها، انايا مجربتها. هاي لك البنات روعة، ريحتها تهبل وصح éclaircissante وصح ترطب بزاف بزاف. فيها تكتبوا في هاي لك Proderma، هادي la marque، شرو هاد la marque Proderma، فهمتوني؟ Proderma هذا بزاف ناجحة هاد la marque. voilà شريت هاد ال fard à joues، هاد ال fard à joues Naked هذا، هاوليك شوفوا la couleur تهبل، انا نعشق هاد les couleurs. هاوليك جاي في ال pêche، هذا خلصتو 45 لا 35 mille هذا، 35 بزاف هاي البنات. واش تاني يا ربي العزيز؟ شريت هادي la mousse، هادي غنية عن التعريف كما نقولوا، هادي من زمان انا كنت واحد الوقت نشريها، مازالها كاين، مازالهم يبيعوا فيها 160 180 100، كل واحد كيفاش يبيعها. انا خلصتها يا ربي 75,000، 75,000. ولا même ماشي كيما زعما تروح عند واحد اخرين يقول لك لا ماشي كيف كيف تاع 75 مع انا جربتها تاع 180، جربتها صافي دوكا واحد 6 سنين ولا واحد 6 سنين ملي جربت هذيك تاع la mousse. كيف كيف البنات، كيف كان استعملت منها deux fois. هاي لك بزاف بزاف يا البنات شحال شابه، يا البنات شحال شابه. بزاف روعه بزاف. هذه علامه، قلت لكم شريتها 75,000. كاين فيها deux teintes، فيها deux، كاين ال clair عليها وكاين هذه اللي لقيت عنده، يعني خلاصولو. لقيت هاد la couleur اللي تطلع ليا ولقيت عليها ال clair بيض عليها. قلت لكم 75، بزاف هايلة البنات. هذه تغطي وترجع لك وجهك مجبود، روعه روعه علامه. اني نصوتي شوية البنات، راني نصوتي، normalement نسقمهم كاع، mais الله غالب، كي رمضان، شغالات الدار، الدراري، من هادي من الله غالب. وعندي والله غير مده وانا نقول نبارطاجيهم، حتى اليوم باش جا مكتوبهم. شريت هادي crème main pour les mains hydratante فلوكس تانيك البنات، ننصحكم به، فلوكس ناجح بالبزاف روعه. هادي خلصتها que 25,000. هادي على حسب la peau تاعك، كاين بشره عاديه، كاين دهنيه، كاين مختلطه، كاين ب l'huile d'olive، كاين ب l'aloe vera، كاين. mais البنات تمد واحد الترطيب لليدين، والله العظيم ما تندموا، وغير 25,000، روعه، ننصحكم بها. كاين ال bleu، كاين normalement ال rose ولا ال jaune، وهذه ال vert. فلوكس ناجحه. شريت هاد les deux peignettes، deux pinces، هادوما peignettes كيما نقولوا les pinces ولا peignettes باش ما فيها. شريت هادي 25 وهادي 25، كل وحده وال format تاعها. هادي كي تشد لك شعرك تشد لك حاجه، وهادي كي تشد لك شعرك تشد لك حاجه. هادي شوفوا la forme تاعها كيفاش جايه، نسيت بها تشد لك شعرك علامه. هادي تاني تشد، هادي شغل تشد لك كاع شعرك، كي طميه تشدهولك bien كاع. هادي كي تشد لك شغل غير من التحت، والفوقاني كاع يجي طايح علامه. زوج ب50,000. voilà البنات، j'espère ما بنتش. voilà، شريت هادية، هادي واش نقول لكم، هادي 3 en un. هايديك هادي العينين، الخدود و les lèvres، فهمتوا البنات؟ هادي ديريها fard à paupières، ديريها fard à joues، وديريها rouge à lèvres. هادي خلصتها 50,000. هاي لك البنات كيفاش تتحل، يا ربي. هاي لك، شوفوا البنات، راني تيستيتها déjà، شوفوا شفتوها، ما باليش ضو يتضرب بزاف الضو. شوفوا البنات، شوفوا، وكاين les couleurs، كاع les couleurs فيها. هايلك ديريها paupières، fard à joues، rouge à lèvres. قلت لكم 50,000، كاين يحسب فيها 45,000. انا كي شريتها 50 زدت مشيت شوية لقيتها 45. هايلك بزاف هايلة البنات، حتى نزيد نشري منها les couleurs. شريت هذا زيت الخزامه، زيت الخزامه 35,000، هاد القرعة 35,000. الخزامه فيها بزاف فوائد البنات، كاش نهار نهضروا نبارطاجيكم واحد الزيوت ونقول لكم كاع الفوائد تاعهم. شوفوا هاي ليك ريحتها يا البنات، حليت برك ال bouchon راهي تضرب حطه، روعه روعه. هذه 35,000، فيها بزاف فوائد زيت الخزامه. البنات هذا غسيل، هذا خلصتو 45,000، يطلع. شوفوا la brosse تاعو، هايليك la brosse تاعو 45,000، استغفر الله يا ربي، 40,000 البنات، هاولي 40,000. voilà هايليك HD mini star. هادي شريت هاد les élastiques، هادو ما يطمولي شعري bien وما يقطعولكش الشعرة. هادو ما شريتهم 15,000، 15,000. واش تاني البنات؟ هادوما البنات les pinceaux تاع ال fard à paupières، puisque هذيك la boîte تاع ال fard à paupières اللي شريتها ما جاتش فيها pinceau. شريت هادية ب 30,000. هايليك الصابونات، deux savons، deux savonnettes هامليك اليبي، انا نموت عليها malgré عندي دوف، عندي بالموليف، عندي لوكس، عندي mais اليبي نحبها، ما على باليش علاه نحبها. هادو والله ما شفيتش ال prix تاعهم. واش نزيدو؟ شريت هدايا ال fond de teint، هاد ال fond de teint اللي بارطاجيتو déjà معاكم في les vidéos اللي السابقين، ما نستغناش عنه، لوريال infaillible، بزاف روعه. هذا يمد واحد التغطية يا البنات والله العظيم. صبروا، هاوليك شوفوا، يجي. ويجي جاري. هاوليك شوفوا اذا كنتم تشوفوا يجي جاري. شوفوا البنات، كنتم تشوفوا فيه بزاف روعه يا البنات، بزاف روعه. شوفوا قطرة صغيرة، شوفوا واش دير. شوفوا برك هذاك ال fard à joues اللي كان، شوفوا كيفاش غطاه. شوفوا يمد واحد التغطية بزاف روعه يا البنات، ما تندموش عليه. شوفوا البنات، هذا غير ما تستغناوش عليه. انا تيستيت كاع les fonds de teint كاع تيستيتهم، وكاش نهار نبارطاجيهم لكم كاع. عندي قجر spécial غير الماكياج، هادو les fards à joues، les fonds de teint، هاد العفايس، عندي كاع les marques، كاع بارطاجيت كاع سييتهم. كاين d'autres marques، مانيش نقول لكم، كيما Volume تانيك ناجح، Note تاني ما نقولوش ماشي ناجح، ناجح تانيك Note، mais هذا يمد تغطيه. Volume تانيك يمد تغطيه هايله، mais بيض. هذا يبين لك، شوفي، هذا يغطي لك ويبين لك وجهك شباب، on dirait pas راكي دايرة fond de teint، ما كي on dirait pas، تباني في naturel. هذا يمد effet naturel، فهمتوني؟ شوفوا البنات، شوفوا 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 شوفوا، يهبل. شوفوا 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 البنات، شوفوا، شتو؟ شوفوا la différence، شتو la différence؟ شوفوا، هذا روعه روعه البنات. هاد les deux rouges à lèvres، شريت هاد les deux couleurs، شريت هاد la couleur وشريت هاد la couleur. عاملك شحال يا ربي؟ 35 mille الواحد. هذا درت déjà خطره منه، وهذا درت خطره منه. شوفوا البنات، voilà، 35 mille، la marque Ruby Rose، Ruby Rose. شريت هذا تاني البنات، magique. استعملت، تيستيتو déjà، درت déjà منه. هاوليك البنات، شوفوا شوفوا، شفتوا شحال شباب؟ يمد effet naturel. كي شوفي، surtout اللي ديرو زعما كي درتيه وتعاودي تخليه غير شوية هكذا، غير شويه، وتعاودي تمسحيه بال papier، يمد لك effet naturel، ما تبانيش راكي دايرة rouge à lèvres. دوك نخليه شوية ونمسحوه، شوفوا كيفاش يكون. شريت هاد les crayons البنات، صبروا تشوفوا. شريت هادو ما les crayons اللي درت كاع منهم، كاع درت منهم، راهم باينين، راهم كاع تيستيتهم. les couleurs روعه. هذا crayon noir باين، هذا شريتو 20 mille gras. وهادو ما كاع des crayons pour lèvres. هامليك، شوفوا la couleur، هادو كاع les couleurs. هامليك هامليك هامليك، شوفوا البنات. وكاين كاع les couleurs البنات، شوفوا les couleurs شحال شابين، راكم تشوفوا وهايلين ويشدوا في الشوارب، يشدوا. هادو ما خلصتهم 20 mille واحد، 25 mille، لا لا، 20 mille ولا 25 mille، نسيت، قيلا 20 mille. voilà، Top Lady، Top Lady مكتوب. voilà، وشريت هادوما les crayons noirs، هادو في ال gras بزاف علامة يا البنات. هادو Ruby Rose، في Ruby Rose gras بزاف روعة. شوفوا، راكم تشوفوا، هذا علامة، هذا ما نزيدش نستغنى عليه، ما نكذبش عليكم. هذا déjà استعملت منه واحد وزدت شريت، استعملت واحد خلاص لي، وزدت استعملت واحد في ال sac، وهذا troisième. هاوليك، هذا يدير 30 40 45 mille، 45 mille واحد. هاوليك، وهادوما هذا تانيك في ال Ruby Rose، mais هذا الايلاينر. هاوليك، شوفوا الايلاينر تاعو، شفتوا شحال شباب؟ شوفوا شوفوا البنات، علامة. هذا تاني كيدير 45 mille. شريت زوج منه، واحد راني نستعمل فيه وزدت شريت زوج منهم. هاوليك، شريت هاد ال vernis، هاوليك، في الغوج. انا نحب الغوج بزاف. هذا شغل هذا اللي راني دايراتو، هاوليك، parce que الاول خلاص لي. شريت هاد ال fond de teint البنات، Fit Me. هذا يدير، هذا بودغه، هذا بودغ، هذا يدير، شريتو 25 mille، ماشي حاجه. هاوليك البنات، شوفوا شوفوا، يمد واحد التغطية هايله. تقولي 25 mille، 25 mille ما يدير والو بعد 25 mille، mais صدقوني والله غير يمد تغطيه هايله، يبين لك وجهك بزاف باهي. هذه هي la marque البنات، هاوليك. كاين d'autres marques، انا عجبتني هذه. شريت هادو البنات، هذا concealer نور بيوتي، هذا concealer نور بيوتي 25 mille. هذا l'anti-cernes نور بيوتي تانيكا، نور بيوتي هذا خلصتو 30 mille. هذا 25، هذا 30. هاوليك نور بيوتي وناقص شوية البنات، او ناقص شويه. شريت هاد les faux ongles، هامليك. شريت هاد les faux ongles، شريت هاد la couleur. من داك ما نحبش نخدمهم، نحب نلصق برك، من بعد نحيهم يجوني ساهلين. شريت هاد la couleur وشريت هاد la couleur، 10,000 ال paquet. اش تاني البنات؟ شريت واحد راني نستعمل فيه، هاوليك، نسيت ما درته لكمش باش تشوفوه، mais معليش، c'est pas grave. في الكيكو هذه راهي فارغه، والله غير نسيت باش نحطو نرجعو في la boîte ديالو، puisque استعملته، حطيته في ال sac، استعملته ونسيتو. شريت هاد la couleur، جاي بزاف شابه في ال naturel. هذا 103، هذا 103، هادو خلصتهم 45,000 البنات. وشريت هادوما، دوك نوريكم البنات. شريت هاد la couleur، صبروا دقيقه. شريت هادي 45,000، صبروا. شريت هاد la couleur البنات، هادي عباليش اذا وقيله الضو تاع اسمو. شوفوا البنات، voilà هكذا مليحه. شوفوا البنات، شوفوا la couleur شحال شابه. صبروا ندير لكم، صبروا نمسح لكم هذاك البنات، صبروا تشوفوا نمسح لكم هذاك ال magique. شوفوا البنات ال magique كي مسحتو، على باليش اذا يبان لكم. شوفوا تبانو naturel كي تمسحوها، شوفوا تبانو ما كومش دايرين كي ديريه وتمسحيه. هذاك le vert اللي بارطاجيتو معاكم، هذا شريتو 30 mille، بزاف روعه البنات. هذا وشنو كي تحطوه في ال sac البنات في السخانه، غير ما تشوفوا كيفاش ديروه في sachet ولا، puisque يدوب، فهمتوني؟ شغل يطلق بزاف الزيت، ماشي يطلق على ال sac ولا، mais في السخانه كي تكون سخانه يدوب. alors شغل لازم توقفيه في كاش كوانه في ال sac ولا ديريه في sachet carrément، sachet صغيور. هاوليك كيكو اللي قلت لكم عليه البنات، هادي شوفوا la couleur، هاي لك la couleur الاولى. نرجعو هنا باش ما يروحليش. هذا 108 البنات، هذا 108، هاوليك هذا 108. دوك نوريهم لكم كاع البنات هادو. استغفر الله. هادي في الكيكو شريت هاد la deuxième couleur، هادي في ال rose، rose بزاف شباب. هاوليك نزيد ندير لكم la deuxième couleur، اصبروا البنات دوك نوري لكم. هادي قلت لكم 45. شريت six couleurs، شريت هذا اللي نستعمل فيه، يبان naturel، يبان شغل على حساب شواربك la couleur، شغل marron clair، شغل في ال nature، باش كيفاش يسموه 103. هذا في ال sac راني نستعمل فيه. شريت هاد les deux couleurs، هذا ال rose وهذا الغوج اللي وريته لكم. وشريت هذا، شريت هذا رايح شغل orange، شغل brique، روعه روعه البنات روعه. هاوليك la couleur شوفوا. وكي ينشف البنات تزيدوا له من الفوق ال brillant à lèvres. واش نقول لكم يا البنات، واش نقول لكم، هذاك الزين. شوفوا شوفوا كي ديروا فوقو ال brillant à lèvres، شوفوا البنات راكم تشوفوا فيه، شوفوا روعه روعه. هذا قلت لكم هذا ال numéro، اصبروا باش ما تتلف لي ما تتلف لكم يا ربي. هذا 114، هذا 114. وكاين كيكو هادوما، هاد l'emballage صبروا. كاين هذا la couleur هبلت عليها، هاد la couleur بزاف شابه البنات. شوفوا راني طلصت كاع يديا باش تشوفوا مليح، صبروا. هايلك شوفوا هادو هما les couleurs اللي نعشق فيهم انا. شوفوا البنات، شوفوا هذيك la couleur شحال شابه. صبروا نزيد نهبط لكم ال volet شوية. Voilà، شوفوا البنات، شوفوا la couleur شحال شابه. تزيدي لها brillant à lèvres من الفوق، هذا روعه تانيك. هذا في هاد l'emballage تاع les lèvres اللي مرسوم فيه les lèvres، هذا numéro 115، 115. بقانا le dernier، الاخر dommage راهو في ال sac، والله راهو في ال sac، sinon رحت جبته لكم. هاد la couleur تاني البنات روعه، هاي لك، شوفوا وكي ينشفوا يزيد تبان bien la couleur تاعو، تزيد تجبد. هاي لك، وكي ينشف ديروا فوقو ال brillant à lèvres، تمد واحد vraiment يبانو شواربك يهبلوا. شوفوا البنات، شوفوا هاد la couleur تاني شحال شابه. مازال ما نشف. شوفوا le premier ونشف، بدا ينشف. شوفوا le premier هذا اللي قبلو اللي وريته لكم بدا ينشف. شوفوا اللي درت له ال brillant à lèvres كيفاش مازالو يبريي. شوف، شتا واحد la brillance. تحبي ديريه في ال mat، تحبي ديريه brillant à lèvres، كيما تحبي. انا من داك نديرو في ال mat ومن داك نديرو بال brillant à lèvres. Voilà، انا ال brillant à lèvres كي نحب ندير، ما نحبش ندير هادوما كيما الغوج هذا. لو كان نحب نديرو ما نديرلوش brillant à lèvres، ما نكذبش عليكم، تباني شوية vulgaire. العراس، خرجات، معليش هكذا، على باليش عرضات، mais الخرجه non، je suis contre. Par contre هدايا هاد la couleur وهاديا هاد les couleurs في ال clair هادو ما نزيد لهم ال brillant à lèvres، يجوا في القمه، يجوا روعه. فهمتوا البنات؟ هادو يجوا روعه في ال brillant. مازال ما نشوفوش هادو مازال. Voilà، هذا numéro قلت لكم، هذا مازال ما قلت لكمش، هذا 127. Voilà البنات، هادو هما المشتريات. مازال هذا، وشنو هذا؟ مازال هادوما مرطب الشفاه، beurre cacao كيما نقولوا، هدايا goût تاع العسل، هذا goût تاع العسل. وصح والله غير منا راهي تضرب ريحه العسل، راني بعيدة عليها راهي تضرب فيها ريحه العسل، ريحته ريحه عسل ويرطب علامه. شريت هذا ليا هذا، وبنتي عجبها هذا، قلت لها ديه، جيت نبارطاجيه معاكم. هاوليك هذا شوكولا، وصح شوكولا، هاو تيستات منه بنتي شويه، chocolat chocolat، هاكي دايرة فيه شواربك شيكولا. ها هادو ما غير 10,000 البنات، ويمدوا واحد الترطيب روعه. هذا كي ديريه، هذا تاع الشوكولا هذايا، puisque جاي في ال marron، هذا كي ديريه يرطب لك، en même temps يزيد يعطيك la couleur شغل marron marron في شواربك، علامة علامه. 10,000 برك البنات. شريت الزوج، كاين تاع ال citron، كاين تاع ال vanille، انتي واش حبيتي. انا جبت تاع العسل وتاع الشيكولا، هما اللي جبدوني، ريحتهم جبدتني. Voilà البنات، هادو هما المشتريات تاعي البنات. واش نقول لكم، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. نتمنى تبارطاجيو الفيديو، نتمنى ان شاء الله اللي راهي جديدة ما تعرفش قناتي، دخلت شافت الفيديو لاول مره، ان شاء الله دير abonner ودير j'aime. البنات بارطاجيو ال maximum، على باليش ديروا abonner، شجعوني على القناه، وانا الحاجة اللي نشريها ان شاء الله راني نبارطاجيها معاكم، ماشي خسارة فيكم. البنات واش نقول لكم، صحة رمضانكم، صحة فطوركم، وإلا ما تلاقيناش قبل العيد ان شاء الله نقول لكم الصحة عيدكم، ينعاد عليكم ان شاء الله بالصحة والهنا، والعاقبة ان شاء الله العام الجاي. هذه هي البنات، نتلاقاو ان شاء الله كي كتبها ربي. دمتم في رعاية الله، bye bye البنات، سلام.